sous le nom de Ali Rahal. Ali Rahal et Soleil. Je suis plus connu sous le nom de Ali Rahal, c'est le prénom de mon grand-père. Et que les gens les قراو معايا غير les gens اللي قراو معايا هما اللي عارفين السلامي. دايوغ ملي كنحس بشي واحد دي فوا كنكون خارج شي واحد كيعيط لي السلامي كنعرفو كان معايا في الليسي ولا في الكوليج. اللي كيعيط لي على الحال c'est qui me connaît le monde après le collège. Et j'ai choisi le prénom de Hal زعما باش ندخلو. C'était un prénom, hein, c'était pas un nom de famille. Parce que mon grand-père s'appelait Hal et Soulemi. بحال بتي رحال دابا. Exactement. Petit Hal a repris le prénom de mon grand-père, donc il s'appelle Hal et Soulemi. Et donc moi j'ai choisi pour l'amour que j'ai pour mon grand-père, et on pourra en parler par la suite, j'ai choisi de l'intégrer à mon nom de famille et de lire Hal et Soulemi. Alors je suis né à Casablanca. J'ai grandi les Jajma, Bourgogne. عرفتي فين كاين السوق ديال الجاجمه؟ تما فين تزاديت، تما فين سكنت، تما فين كبرت، تما فين كنت كنمشي نتقدى. كنت كتصيفط الوالده تكتب لي البوطه كدير هذيك كتصيفط لي. Ce qu'il faut savoir c'est que j'ai eu une vie زعما ولا une jeunesse ولا une enfance très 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 simple, très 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 basique. J'ai eu une jeunesse vraiment basique. Elle était axée sur l'éducation, la qaraaya et le sport. Quand j'étais jeune, انت هو le plus grand de la famille. Le plus grand de la petite famille et le deuxième de la grande famille. J'ai un cousin qui est plus grand que moi. Et la petite famille, je suis l'aîné avec un petit frère Bataha et une petite sœur Lella Marim. كنسلموا عليهم بزاف الا كانوا نسلموا عليهم الله يخليهم لينا. المحبة في القلب. الخوت هما كل شيء. اللي عنده خوتو يتهلا فيهم ويتهلاو فيه. عرفتي علاش؟ حيت هما اللي غيبقاو ليه باغ لا سويت. Et donc Bataha ou Lella Maryam, mon père Bouabd Louahed et ma mère Khadija, c'est des parents qui sont très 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 simples. Mon père Oud Mdina Al-Qdima, originaire de Marrakech. Ma mère Bint Mdina Al-Qdima, originaire de Fès. D'ailleurs داك اللي عندي راه جاي من عندها ولكن هي ما كتهضرش بها et personne de la famille ne parle بها. منين جا؟ لا والو. Donc c'est des parents qui sont très très simples et ils le sont toujours aujourd'hui. Et alhamdoulilah, tu vois qu'alhamdoulilah les parents les atteignent parce que c'est grâce à eux en très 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 grande partie que je suis aujourd'hui comme ça. Tu vois, هما اللي علموني هما اللي قراوني هما اللي tu vois هما كل شيء tu vois. J'ai des inspirations, j'ai des gens qui m'ont inspiré, mais les parents كتعرف بانهم كيبقاو هما le pilier. Et quand on est jeune, tu sais très bien des fois كيقول لك لا ما ديرش هذه لا ما تفعلش هذه كتقول كتكون صغير كتقول واه الوالد الله يهديه واه الوالده الله يهديها ولكن à un moment donné tu vois كتعرف بان داك الكلام اللي كيقولوا لك راه عندهم الحق. من les trucs les plus simples tu vois ما تمشيش حفيه غيطلع معاك البال. Tu vois, petit كدير كتقول ما الوالد اش من يطلع معايا. Tu as compris قبل ما تنعس واش حكيتي سنانك tu vois des fois ملي كتكون صغير ما تبقى تقول لي الوالده حكيت سناني واش tu as compris ولكن بعد ملي كتكبر هذا هو الميساج اللي كنعطي انا لي جون واخا ما غيكونوش جو بونس دي جون كيتفرجوا فينا مي داك الشيء حيت كيقول لك شكون اللي كيبغي شكون اللي جونغ لي بارون شكون اللي كيبغيو يكون احسن منهم غير ولدهم غير ولادهم tu vois. Donc ملي كيعطيك ان كونساي خذو دير به حيت تي بارون ما غيبغيوش لك شي حاجه ماشي ما مزياناش tu vois. راك الكبده ديالهم راك tu vois كلشي ديالهم. D'ailleurs est-ce que je considère l'un des plus grands miracles ديال l'éternité هو انك انت كيتزاد عندك واحد que tu ne connaissais pas hier. Dès que la personne n'existait pas, tu ne la connaissais pas. Et du jour au lendemain, que tu voulais la personne que tu aimes le plus, elle dépasse tes parents, elle dépasse tes enfants, elle dépasse ta femme, elle dépasse. Tu voulais داك الولد ديالك ولا داك البنت ديالك كيولي tu vois كيولي واحد الحب qui est incroyable. Et pour moi c'est un miracle. Quelqu'un qui n'existait pas, يلاه زاد اليوم ولا الكبده ديالك وليتي ta vie change. على قبل داك tu vois انا هاد لا كيسيون كنبغي نسولها الناس وقت ما كنتلاقى مع شي واحد كنسولو كنقول ليه
qu'est-ce que ton fils ou qu'est-ce que ta fille a changé dans ta vie. Est-ce que tu que moi avant mon fils ou avant ma fille كنت كونسونطري على الخدمه كونسونطري على اللي كنت كنديرها في راسي ولكن اون فوا كيتزاد عندك الولد ولا كتزاد عندك البنت سي ان شانجمون توتال راديكال كتولي تا في كونسونطري على داك لو بوتي ولا على ديك لا بوتيت. داكشي علاش انا كنقول الله يسلم لينا بالوالدين باسكو داكشي اللي عانوا معانا وداكشي اللي دوزوا معانا ما غنردوا ليهم. انت هي ما تحسب ما غنقولش شي شيء باسكو هي ما ترد لهم ما غترد لهم والو من داكشي اللي داروا معاك. Ouais. Tu as compris. J'ai compris. حتى انا ديجا عالي انا عايش ne serait-ce que avec mes petites nièces. انا زعما عندي تا ولادي tu vois عندي mes deux petites nièces عادي كنشوفهم واحد الشوف ما عمرهم ما كانوا هنا. Aujourd'hui mes petites nièces c'est-à-dire que c'est Mila ou Lana c'est tout dans la famille زعما اليوم عندنا زعما من غيرهم tu vois كيبان لك imagine هادو des nièces ou des petites filles ديال الوالديه. Oui exactement. كتقول شو لا فورس باش جاو الحب اللي كيكون في قلبك فاش كتشوفهم كتقول انا جيماجين كنشوف خويا tu vois كنعيش معاه كنشوف خويا كيشوف بناتو effectivement سي واحد لو سي الحمد لله واحد الحاجه اللي هي خويا incroyable. Donc vraiment الله يخليكم والديكم الى كتعيشوا. امين. Ce que je voulais te dire c'est que alhamdoulilah mes parents عيشوني de la manière la plus simple et la plus basique. Dans le sens où si jamais aujourd'hui je me retrouve sans rien, je pourrais vivre كيف ما بغيت نعيش في n'importe quel niveau في n'importe quelle classe sociale غنعيش عادي parce que c'est comme ça que j'ai grandi. انا ما كبرتش في شي حاجه ديال العياقه ولا في شي حاجه ديال الفشل ولا في شي حاجه ديال اي حاجه. انا ملي كبرت سواء انا ولا طه ولا مريم ما بتيت ساغ كبرنا في واحد العائله اللي هي بسيطه واخا الخدمه واخا تشوفوا واخا لي بروجي واخا هذيك بقينا في البساطه. Dans le sens où انا jusqu'à mes 18 ans mon père كان كيعطيني des fois 50 dirhams par semaine وكيقول لي دبر راسك كول بها سير بها للسينما خرج بها لعب بها كره دبر راسك. Tu vois, jusqu'à mes 19 ans. Tu vois, ça veut dire que il y avait pas d'éclixir. واخا هكاك كان ديما رد البال هو ما عطيني والو ولكن ديما رد البال طفي الضو نقص من الماء ما ديرش هادي ما تفعلش هادي ملي كتكون صغير ما تردش لهم البال. دابا ملي سكنت بوحدي tu vois les 3 dernières années كتقول والله الا الوالد عنده الحق والله الا الوالد tu vois ملي كتولي كتجيك لا فاكتور ديال الضو وكتبدا تقول كنت كنقص وكندير وكذا والله الا الوالد عنده الحق كتولي كتعجبك ديك الساعه كتولي عاد كتفهم. اي جوستومون عادي مزيان اللي دويتي لي على هذا لو سوجي. جو بونس كو راك عارف لي كليشي في المغرب راه سي كيك شوز دو تري بويسون و جو بونس كو ايفيكتيفمون بزاف د الناس كيتحابلوا مع عالي رحال ولا فامي رحال توت لا في توت لي جينيراسيون عاشوا في le luxe ou le plaisir ou non ça n'a jamais été ça. Je vous dis en parlant de la jeunesse d'hier parce que un an alors نكمل لك بعدا فين كنت les parents et tout. Moi j'étais ma jeunesse j'étais sportif. J'adorais le sport et ça c'était grâce au papa, tu vois, grâce à الوالد اللي كان tu vois ما كانش كيقصر tu vois وقت ما كيقدر يدير شي حاجه كيديرها. J'ai fait du tennis, j'étais champion de tennis في la catégorie فين كنت كنلعب. J'ai fait de la natation, je fais les 4 nages, j'ai fait de l'équitation, j'ai fait du karaté, ceinture marron rayée. D'ailleurs بقات لي une ceinture pour le noir pour la ceinture noire كانت لي une ceinture mais je ne sais pas pourquoi ما عرفتش tu vois ما عرفتش. d'ailleurs مازال عندي les ceintures mais je ne sais pas pourquoi علاش ما خديتش لا نوار واش كنت عييت كانت علي داكشي في راسي. et bien sûr le sport favori le foot comme tu sais j'étais footballeur bon ما كانش الكريشه وهادشي كان ديك الساعه الفورما المسائل. j'allais même faire une carrière de foot. ودادي لعبت في الوداد سنيت مع الوداد مشيت لي فواياج مع الوداد. دايوغ كاينه واحد ليستوار واعره تنوصلوا لها فاش مشينا للدنمارك وسياد مع الوداد. et j'allais même faire une carrière de foot
J'ai joué avec l'équipe nationale, l'équipe nationale marocaine cadet, 16 ans, pendant un an. Et j'allais faire une carrière de foot. Mais à un moment donné, j'ai commencé à peser les pour et les contre. La plupart des entraîneurs, coach tu vois, un coach qui dit, mon père me laissait le choix. انت ولدي بغيتي تقرا بغيتي تلعب كره لعب كره tu vois tout le monde me poussait mais j'ai préféré faire mes études et garder le sport et le foot surtout comme une passion et d'ailleurs ça l'est toujours كنقولوا la technique ما كتمشيش ياك لا ما كان هو يعني ما فاش كنلعبوا شحال كنضحكوا اصاحبي راه ما لونديرونس غتمشي هو هذيك الدفعه عليك ولكن التكنيك هذه ما كاين واش زعما علي فاش كنتي كتلعب كره حيت دابا جو بونس كو انا لعبتها تو فوا دونك جو بو نفهمك زعما في هذا الهيت هذا ولكن كي كنتي كتشوف القرايه ديك الساعات كانت عزيزه عليك القرايه ولا en fait انا دزت بدي فاز dans ma vie des phases où je voulais jouer au foot des phases où بغيت نقرا des phases où je voulais jouer au foot des fois بغيت نقرا tu vois داكشي كان كيجي وكيمشي mais à un moment donné je devais prendre une décision كنت كنقول اما غنقرا اما غنلعب كره جلست مع راسي ولقيت بان بنت لي طاهر نقول طاهر جلست طاهر الى فير une carrière de foot et même mon cousin et même نتايا كانت عندنا اون ايكيب تو فوا كانت عندنا اون ايكيب ما كانش اللي كان كيربحنا ديك الساعه مي بون كيف ما كنقولوا داكشي سي لو باسي كنهضروا عليه وكنجبدوه بالخير وكنضحكوا به ولكن عرفتي علي جي لامبريسيون هادشي بحال البارح راه كانت عندنا الناس اللي كيتفرجوا كنسمع الفرقه كنا كنلعبوا كان كيلعب علي كنت كنلعب انا كان كيلعب طه كيلعب معنا سيدي احمد وبعد خطرات عبد الله الا دخل وياسين ياسين عقلتي كان كيرجع لينا الديفونس حدا بوط اكزاكتومون كنا كنلعبوا اون بليس سبحان الله العظيم كنا كنلعبوا في هاد لابيريود ديال رمضان كنا كنلعبوا في واحد التيران ديال الحمري صغير كنا كنلعبوا كل نهار قبل الفطور مانيفيك كيجيو عرفتي عالي سان سوفنير دخل خويا يلاه سير جيب الاخر زيد عرفتي الوغ كو تو سي ديما كيجيب لي الله سي يا با لونطون C'est vrai, tu as raison. Donc, c'est que et donc, à part le sport, après, j'avais d'autres passions, tu vois. J'avais la photographie, la vidéographie, tu vois. C'était une passion depuis le jeune âge que j'ai pris de mon père, tu vois. Parce que mon père, c'était dès que la personne lui dit, mais la caméra de la famille. Tu vois, vlogueur. Exactement. Ben, c'est de là où est venu, tu vois, dès que la passion d'Yalna ou d'Yatara et tout. C'était comme ça. Tu vois, mon père, Anna et Dabataha, qui en a fait son métier. Là, c'était passion. Et Taha qui s'est lancé, tu vois, je suis fier de lui. Et Inch'Allah, mais qu'on rêve, ou mazal bzaf ديال الحوايج جايين في الطريق ان شاء الله. Et donc la jeunesse d'Yali, comme je t'ai dit, c'est une jeunesse qui est très très simple jusqu'à l'âge de 14 ans. Alors, contrairement à mes oncles, contrairement à mon père, les هما كبروا في الخدمة parce qu'ils étaient obligés باش يعاونوا leur père, tu vois, parce que كبروا في واحد الظروف اللي هي شويه صعيبه, tu vois, c'était pas l'époque ديال دابا, c'était pas les moyens ديال دابا, donc هما ils étaient obligés d'aider leur père, tu vois, donc هما خدموا parce qu'ils étaient obligés. انا contrairement à eux خدمت par passion, et ce depuis l'âge de 14 ans. Ça veut dire qu'à chaque fois qu'il y a des vacances ou qu'il y a un week-end, je sortais pour voir. Tu vois, je m'attachais à n'importe quelle personne. Pour moi, c'était une source d'épanouissement. Tu vois, à chaque fois que quelqu'un regarde, tu vois, qu'elle chauffe ce qui se passait. J'étais impassionné. ما كنمشيش باش tu جو كنتيك ولا شي حاجه ديك الساعه فهمتي فيها ميدرو كان خويا فهمتي يلا كنوصل يلا كيبان لي الكرسي يلا كتبان لي الطبله جو كومبري دونك ملي كنمشي لان مارياج ولا كنمشي لان ايفينمون داكشي افيك لوي دان باسيوني كنشوف tu vois je vois la table je vois la chaise je vois la décoration tu vois كتبان لي الديكو كتبان لي لا ديكو كيبان لي tu veux dire
وي صافي جوستومون علي دوك انت كانت عندك لا باسيون من صغرك وبدات 14 بديتي Alors, en fait, c'est une passion qui s'est créée. Tu vois? اسمح لي عادي نقطعك. ابراهيم ديو كتب لك جونجستر لو لايف بور فو جو لو لونس ا لا فان. سي ابراهيم الله يرحم لك الوالدين ولا الناس اللي كيشوفوا راكم عارفين اون بو بلو انجستري لي لايف في لي ستوري. نقدر نخليهم فورما اي جي تي في مي ما عرفتش واش يبقى كلشي. دونك الله يحفظكم الا كان شي واحد سجلو يصيفطوا لي باغ ميل باسكو راك شفتوا كي كندوي غير على لي سوفونير ديال لو باسي. جو بونس كو يا فريمون بوكو دو ميساج وكنقولها لكم خليكم شوفوا هاد لو لايف باسكو علي عنده بزاف ما يعطيكم. سير علي اسمح لي كمل. Il y a ma petite sœur qui m'envoie un message qui dit même moi j'apprends des trucs. هذا هو لو بليزير ديالي انا في انستغرام والله. alors انا غنمثل لك. alors كنت كنخرج مع دي جون اللي كنت كنخرج معاهم 14 مازال هما نيت انا كنخدم معاهم دابا. غنفسر لك كومون ليفولوسيون دارت. اوكي moi à l'âge de 14 ans بديت كنخرج. ملي كنقول لك كنخرج دون مانيير سامبل. انا ماشي ولد فلان، انا ماشي ولد فلانه، انا ماشي باترون، انا ماشي كنخرج معاهم غير باش نشوف. دونك جي كومونسي افوار كيف ما قلت لك ديك الساعه انا مازال قصير كنشوف حدي كنشوف الطبله حدي ولكن بدا داك لو سونس ديال لاناليز. علاش كنقول علاش محطوط الكرسي هنا، علاش محطوطه الطبله هنايا، علاش هذاك ملي خرج من الهاد، علاش هذا ملي دخل من هنا. كنتي كوريو. J'étais curieux et en même temps كنتعلم. Et jusqu'à maintenant, jusqu'à في ديك الوقيته jusque là mais je ne savais pas qu'est-ce que j'allais faire par la suite. Parce que moi, j'avais un autre métier en tête. Moi, mon métier de rêve, c'était architecte. J'ai toujours rêvé d'être un architecte. Tu vois, c'était en fait c'était un métier qui me vendait du rêve. Tu vois, je regardais donc les architectures, les édifices, tu vois, à travers le monde. J'essayais de trouver, j'essayais de faire tu vois, avec l'œil critique. Tu vois, et ça se rejoint aujourd'hui avec ce que tu fais chouïa. Ouais, c'est ça. Parce que ce que je fais aujourd'hui, أنا جايك دابا step by step باش نوريك فين وصلت. Tu vois comment j'ai commencé وفين وصلت parce que ça va aider les gens à faire ce qu'ils veulent. Tu vois, parce que le plus important c'est pas de تبع ولا ندير بحال فلان mais de faire ce que tu veux. Et là, je vais te montrer comment je fais ce que je veux. Tu vois, ce que je fais aujourd'hui, je l'ai choisi. Donc à partir de 14 ans, avec même 14 ans, tel 18 ans, tel bac d'IALI, c'était ça mes vacances, c'était ça mes journées quand mon temps libre, on va appeler le temps libre d'IALI, c'était ça, c'était le khidma. Vous comprenez? Donc il y a un métier de rêve qui est l'architecture et il y a l'événementiel. J'ai un métier de rêve, ce que je veux devenir, et il y a l'événementiel qui est une passion. Ce que en fait la passion les خلقت مع ce que je faisais. حيت في الاول كنت كنمشي باش نمشي mais après j'ai commencé à aimer ce que je faisais. Donc تخلقات ديك la passion. Et après alors بلاتي باش قبل ما نوصل هادو entre les deux. Donc les étapes كاملين ديال l'événementiel أنا je les ai fait. Mais quand je te dis je les ai fait en travaillant. J'ai fait le service. J'ai fait le ménage. Les études. Les études. Je suis fier de le dire. حنا دابا كندوي على عالي 14 ياك. لا ماشي 14 ما كنتش كنسيربي. بديت السيربيس 16 ans 17 ans بديت كنسيربي tu vois. 14 ans انا نقول لك بحال دابا entre 14 ans et 16 ans c'était le critique. كنشوف كنتعلم. D'ailleurs, quand tu fais une étude de commerce ou une étude de management, le premier stage qui est c'est un stage d'observation. Un stage d'observation, je l'ai fait à 14 ans. Mais peut-être que فهمت بأن أي حاجة تعلمتها غتنفعني في حياتي.
دونك كنتفرج دازت واحد عامين بديت كنفهم وليت كنعرف لو سيرفور علاش كيهز 3 زاسيات علاش ما كاينش 6 علاش كونتي ديباراس على اليمين يديباراس با على اليسار سي دي تروك اللي تعلمتهم انا غير في التيران مع دوك الناس اللي علموني tu vois واللي كمان tu vois الله يرحم لهم الوالدين على داكشي اللي علموني باسكو غينفعني باغ لا سويت في حياتي et il faut toujours être reconnaissant envers الناس اللي علموك et ما عمرك ما comment dire ça veut dire que انا je suis fier داكشي اللي درت انا خدمت سيربال وفرحان كنقولها دابا علي اسمح لي نقاطعك انكور اون فوا انا دابا علي هادشي اللي كتقول وخص الناس يعرفوه دابا الا بغيتي تكون او توب دو توب ستادير في النيميرو 1 ديال اون ايشيل خصك تكون جوستومون شفتي اش كاين لتحت شفتي اش كاين الوسط سكي نورمال tu sais pourquoi premièrement باش ما يجيش شي واحد يفهم عليك deuxièmement pour faciliter la tâche على هذاك اللي خدام عندك دابا انا باغ اكزومبل دابا غيجي عندي واحد غيخدم في ستيواردي باغ اكزومبل غيبدا يغسل المواعن ما نتسناش يجي هو يتعلم من عند راسو انا غنقول لها كيفاش غدير وكيفاش غدير وكيفاش غدير tu as compris c'est encore plus facile pour lui je vais l'aider غيتعلم وانا رابح tu as compris donc la meilleure chose c'est de commencer من تحت وانت طالع et il ne faut pas il faut en être fier انا je suis fier شوف pour tout ce que j'ai fait وانا غنوصلك ce que j'ai fait في l'école hôtelière ديك الساعه وهادي mais je suis fier de ce que j'ai fait tu vois et c'est ce qui fait le Ali d'aujourd'hui, tu vois, c'est le cumul ديال les expériences ديالي وداكشي. Tu as compris? Bien sûr. وعلي حاجة واحدة aussi. فاش كتكون justement c'est-à-dire qu'à un moment donné وصلتي انت اللي كتحكم وداكشي. إلا مشيتي هضرتي مع ان سيرفور ولا هضرتي مع quelqu'un في لا بلونج ولا في أي حاجة كيولي كيقول هذاك السيد c'est-à-dire كتهضر معاه عندك واحد بحال قلتي كريديبيليتي في الهضرة ديالك. c'est-à-dire que إلا قلتي سي نورمال الخيبه هي الواحد اللي ديما كيخطط وكيجي يقول لك خصك دير وانت ما عايشاش سي كوا لا ريزون من ديك الخدمه اللي انت خدمتي سي كتعلم فيها tu deviens crédible tu as compris tu deviens crédible ça veut dire que déjà انت tu es convaincu ماشي غا جيتي وكتقول et quand tu es convaincu tu deviens convaincant tu as compris الا ما كنتيش انت مقتنع بالحاجه ما عمرك ما غتقنع الواحد اللي قدامك et باش تكون انت مقتنع من الحاجه خصك تكون درتيها وفهمتيها tu vois et داكشي غينفعك انت باغ لا سويت حتى في خدمتك حتى دون لو سونس او الضياع باغ اكزومبل يقدر يجي عندك شي واحد راه هو نيت غيغسل لك الطباسل ولا هو نيت باغ اكزومبل غيطيب لك ولا هو نيت غيدير لك اللي بغا يدير لك ولكن يقدر واحد 50% كيضيع عليك انت بلا ما ترد لها البال وهو براسو ما غاديش لها البال حيت ما عارفش ولكن انت ملي كتكون خدام انت خدام وكتعلم tu sais très bien que هادي تقدر دير بها هادي لي شوت تقدر دير بهم هذا هادي تقدر دير بهم هذا tu as compris ou tu as pas compris non j'ai très bien compris donc pour continuer de 14 ans à 16 ans c'était de l'observation كتخرج باش كتشوف كتعلم هادي de 16 ans à 18 ans c'était plus de la pratique tu vois كندخل مع لي سيرفور حتى انا بحالهم كوستيم ديالي بحالهم كرافطه ديالي بحالهم كنهز انا لو بلا ديالي كنتعلم تو سي كنقطع لا ديكوب تو لا ديكوب علموا لي انا غير دايوغ كاين شي حوايج انا ما قدرتش نقراهم باغ لا سويت تعلمتهم سوغ لو تيران بوركو باسكو حنا في لي مارياج ديالنا ملي ولا في لي زيفينمون ديالنا كتجي كتحط ان بلا او ميليو شكون غيقراوها لك لي سويس tu كومبري تقدر توصل ما غيقراكش كيفاش تقطع تو فوا ان بارون دانيو ديال 8 كيلو ولا ديال 10 كيلو دوك انت عادي 18 سربيتي فارس 17 ans ما بين 16 و 18 ما بين 16 و 18 exactement ديك الساعه سيتي فهمتي سيتي حسيتي عادي هذاك النهار فاش درتي هادشي باش كي كانوا معاك ديجا لي سوبيريور ديالك وعمامك ولا داكشي en fait في الاول سكي نورمال جو كومبرون بحال كيكونوا خايفين منك mais خايفين منك dans le sens où tu vois ils ne peuvent pas زعما mais je parle pas de les proches parce que ce qu'il faut savoir c'est que j'ai une relation avec le personnel tu vois on dit واحد la relation pour dire حنايا كنا كنلعبوا معاهم كور exactement كاين la relation amicale ou كاين la relation professionnelle et كيف ما كنقول لهم وقت ضحك وقت الخدمه خدمه qu'est-ce que je t'ai expliqué
كنتي كتقول لي 16 18 كانوا كيخافوا من ماشي كيخافوا منك ماشي كيخاف من الواحد اللي ما كيعرفك ولد فلان ولا شي حاجه ديما كيخاف فهمتي كيخاف يقول لك شي هضره وانت تمشي توصلها ولا هادي مي سا سيتي جوست او ديبي ا مومون دوني صافي تاقلمت معاهم تشوفوا ولينا ميم تشوفوا بحال انا وياهم كنخدموا وكنخرجوا هادي دايوغ اون افي ميم اورغانيزي دي مارياج ا ليترونجي مشيت تصافحت معاهم ولات واحد لا ريلاسيون دو كوليغ وليت انا ان كوليغ ديالهم ديك الساعه. D'ailleurs, l'une des expériences اللي عشت c'est que à l'époque ملي كنت كنخدم معاهم وداكشي وكنا كنخرجوا en déplacement ما كاينش تمشي تبات في الاوتيل. D'ailleurs انا مون اونكل كان كيقول لي يلاه بات معايا في الاوتيل كنقول له لا انا غنبقى معاهم. Tellement j'ai mis داك tu vois j'ai mis ديك la simplicité j'ai mis داك tu vois داك l'ambiance كنت كنمشي معاهم في الكار tu vois من هنا من كازا باغ اكزومبل عندنا مارياج طنجي من هنا كنديماريو كنمشيو مجموعين كنمشي معاهم بحالهم حتى انا جالس نور كيبداو يغنيو وكيحفظوني حتى انا كنبدا نغني معاهم تو ناشطين وداكشي كنوصلوا كنحطوا لا ميزون بلاص ديالنا كنقادو كلشي ابخي فين كنعسو تحت الطوابق ما تقولش لي المانطا ولا الخديه ولا داكشي اي سا سي سا اي هادو سي لي مومون اللي ماشي غير كنت فيهم فرحان كنت عايش طوب ديال السعاده هي ديال انني نبات مع السربايه ومع ليكيب ديال الشونتي وداكشي من تحت الطوابل وتشوفوا من تحت لي تريطو كنا بحال هكا كنا كنساليو لا ميزون بلاص حنا سالينا ميزون بلاص كنهبطوا كل واحد كياخذ ناب كيتغطى بها وكنعسو ماشي كنقول لك على ليبوك جافي 16 ديك الساعه 17 الله يرحمه واحد السيد خدام معنا مسكين غير الله مات هادي واحد دو سيمين الله يرحمه سيتي ان غران مسيو الله يرحمه كان هو اللي كيفيقنا في الصباح وكيجي بعد 6 الصباح ايماجين كنا كنعسو والو كتسالي ميزون بلاص مع الوحده 2 الصباح 6 الصباح كيجي لك انت ناعس من تحت الخيطو من تحت لاطاب انت ناعس من تحت لاطاب كيجي هو برجلو كيدخل رجلو من تحت يلاه فيق السي يلاه فيق معلم يلاه كيضرب في وجهو وانت ديك الساعات عالي فاش كنتي زعما مشيتي معاهم ديك الساعات صافي تو تو دي سي سور انا هادشي اللي غادي ندير في حياتي لا جو تكسبليك انا مازال انا بوغ لانستون خدام كنتعلم دابا هذا بليزير c'était un plaisir pour moi mais كنت كنتعلم tu vois انا en fait depuis tout jeune et d'ailleurs même maintenant عزيز عليا نتعلم اي حاجه غنشد اي حاجه غندوز من حداها الا وغنشدها غنتعلم tu vois غنجلس مع اللي كان et d'ailleurs les gens اللي علموني لو بلوس لو ميتي ديالي هما لي سيرفور اللي كنت كنجلس معاهم وكنتعاون معاهم وكنهضر معاهم tu vois حيت هما سي دي زوم دو تيران سي دي جون اللي بوتيتر ما قراوش ولكن تعلموا في دي سيتوياسيون دو تيران فهمتي خدام كيتعلم المهم كتوقع ليه هذه دونك سا دوفيان اون اكسبيريونس انت كتشد ديك الاكسبيريونس ديالو وكتعلمها منه كتاخذ منها لو بيان و لو كونتر tu as compris ouais jusque là باغي ندير architecture je vais te dire comment ça a changé parce que moi خلينا نبعدو نقول لك هذا السوجي mais comment ça a changé انا j'ai fait mes études في الجروب سكولير دونطا بالنيس je suis le seul de ma famille qui m'a donné une mission. Et c'était par choix. Tous mes cousins, mes frères et sœurs, couchent une mission. Moi, c'était un choix. Je ne voulais pas faire de mission. Après, je fais le groupe scolaire d'enfants. D'ailleurs, c'était l'un des plus grands lycées d'Ixaf, Casa, l'éducation, quand je strict, tu vois, c'était vraiment un beau lycée à l'époque. D'ailleurs, je ne sais pas si ça l'est toujours ou pas. C'est une bonne réputation بالناس toujours. Ouais non vraiment à l'époque انا بعدا فاش كنت كنقرا tu vois كانت عندنا مدام لاطراش كانت مدام تازي كانت tu vois كانوا des gens qui aimaient leur métier tu vois كانوا vraiment عاونونا في l'éducation ديالنا تا هما داكشي اللي كان كيبدا من داكشي اللي كان كيبدا في الدار كيكملوه ليكول tu vois c'était زعما شغل et donc voilà il y a quelqu'un qui a écrit madame Latrache donc parce que دوزات علي dans la vérité mais c'était شوف كتعرف شي واحد بحال الفرق ديالك دي فوا ملي كيكون قبيح ولكن بعد كتقولي لا ميزون c'est la même chose tu vois madame Latrache on va dire que كانت on va pas dire que كانت قبيحه mais كانت باغا لينا الخير tu as compris et donc le groupe scolaire d'enfants c'est pas une mission parce qu'il y a quelqu'un qui a demandé وقيلا انا قلت شي حاجه ماشي هي هذيك donc c'est pas une mission c'est pas une mission, c'est mes cousins et mes frères et sœurs qui ont fait, et mon frère et ma sœur qui ont fait une mission. Moi c'était par choix. J'ai commencé un système bilingue, je voulais terminer le système bilingue. D'ailleurs, tu m'as salué. كان عالي في الكوليج وفي الليسي كنتي كتقرا مزيان alors انا القرايه كنت je vais te dire moyen ولكن ملي كنبغي نقرا كنقرا
c'est بحال الباك. Tu vois, ça veut dire que انا كنت كنقرا باش نجيب 12 13. ملي كنبغي نجيب 17 18 كنجيب 17 18. Tu vois, كنخدم عليها. باسكو انا ديجا مون بير ما كان كيقنعو حتى شي حاجه. مون بير كتجيب 14 كيقول لك علاش ماشي 16. واحد ما جاب 19 واحد ما جاب 19 وقال لي علاش ماشي 20 وعلاش تغلط في هذا. تو كومبري دونك ملي عرفتو هو بحال هكا ملي عرفتو هو بحال هكا واش كيقول انا خليني غير في 12 غادي يقول لي انا عندك واحد الصواب وقعت لي حتى هي بحال هكا. من يلاه خديت لو فيرمي ديالي غنشد لوطوروت مون بيغ خايف عليا صافط معايا واحد الشوفير وقال لي غد معايا البال. فهمتي زعما باش ما نكسيش باش فكرتني هذا. دونك انا غادي ب 120 اش كيقول لي هو جالس مورايا كيقول لي غير 100 السي عالي غير 100 سي غير 100 السي عالي. عرفتي شنو انا غاد مع البال واحد الوقيته كنطلع 140 كيقول لي 120 السي عالي. واحد الوقيته وانا نطلع 180 اشوف اللي كيقول لي 160 السي عالي. هذا النيغوسياسيون بعد كيتشرب. انا كنطلع وكيزيد يطلع معايا. ساكن والله اش كنت باغي نقول شنو علي باردون اون كيسيون حتى هي شنو هي لا ماتير اللي كانت عزيزه عليك في صغرك؟ La vérité, j'aimais toutes les matières, à part, il y a une matière que je regrette, les mécaniques, c'est vrai, alors je t'explique, l'histoire géo, mais quand j'ai dit, c'est le bac, oui, tu es ma matière préférée. D'ailleurs, dernièrement, tu as dit, le prof, Allah il te بخير إلا كان شي واحد كيتفرج وكيعرفو. تلاقيت معاه dernièrement, قلت له شتي داكشي كامل اللي قريت عندك في الكوليج وفي الليسي جمعوا ليا ودابا كيجمعوا ليا لخصوا ليا واجي قاريني واحد 5 ولا 10 كور وقاريني فيهم داكشي ديال الاجتماعيات اللي ضاع ليا في حياتي اجي عاودوا ليا اوروبا وداكشي ديال لاشين وداكشي ديال توا جيوغرافي ليستوار هادي توا سي تري امبورطون. دونك ملي تلاقيت معاه شي واحد كيعرفو كتب عارفه. دونك ملي تلاقيت معاه قلت ليه وجد لي هادو دايوغ مازال خصني نعاود نعيط ليه قلت ليه وجد لي واحد 10 كور ويكون عندنا الوقيته نجلسوا وعاود قاريهم ليا. Donc c'était une matière de mécanique, il y a des autres matières comme j'adorais les maths, j'adorais la physique, j'adorais tu vois la chimie. ما كانش عندي بروبليم. انا من لو ستيل كيعجبني كلشي tu vois ما عنديش tu vois الاجتماعيات je sais pas pourquoi mais واقيلا حيت كان فيها الحفاظه ولا شي حاجه بحال هكا mais c'était pas un truc اللي اوكي. دونك اخويا علي كانت عندك 16 18 يلا وليتي كتب exactement donc 18 ans l'année ديال الباك يلا بدات l'année ديال الباك. انا comme je t'ai dit mon métier de rêve c'était architecture. J'avais même déposé des dossiers tu vois وجدت les dossiers ديالي وداكشي pour faire architecture et tout. un jour ندخل عندنا باش تعرف داك لو شونجمون ديال لا في يقدر يكون عليه ان تروك سامبل ونقول لك انا علاش. انا جالس en cours de maths وهي تدخل عندنا سي جو مو رابيل بيان واقيلا نيت مدام لاطراش واقيلا هي اللي دخلت اي قالت لينا يا une représentatrice ديال واحد l'école suisse qui s'appelle Glion qui vient faire une présentation qui veut assister. واحد 4 5 عمرني ما سمعت بها ديك الساعه واحد 4 ولا 5 بيرسون هزوا يديهم وداكشي. انا جو مو ديزي ديك الوقيته جو مو ديزي سا سيغ ريان انا جو فير اركيتكتور اش غنمشي ندير نشوف لوتيلري ولا شي حاجه. ايماجين لو مومون فاش سمعني ما تقطع فازي قلت لك لو مومون فاش حطات ان با على الاكستيريور وانا نقول لها مدام واش عاود ترجع قلت لها جيمري بيان اسيستي اش قلت فرنسي قلت نمشي نشوف لا ما عجبنيش داكشي لا ما عجبنيش المهم كولتور جينيرال تو كومبري المهم راني عرفت شنو هي اون ايكول اوتيليير وشنو هي هادي شنو هي هادي. Et pour ne pas te mentir, c'était un samedi في لا سال 16 انا عندي مع لي شيفر دونك عاقل عليها. c'était un samedi في لا سال 16 دخلت جات ديك السيده بدات كتهضر على ليكول. elle m'a vendu du rêve. Premièrement la Suisse, deuxièmement le campus, troisièmement les études,
quatrièmement la carrière après les études. Ça fait, tu vois, بعت لي الحلم en un quart d'heure. صافي قالت لي فهمتي. ولكن داك لو مومون tu vois داك لو كتسمعني كيتقطع شويه دي فوا واه كتسمعني مزيان الو واه تسمعني exactement. Je pense qu'il y a un petit retard, qu'il y a un petit bug يمكن. Il y a pas de souci. قلت لك je sais pas واش كيسمعونا ولا ما كيسمعوناش. قال لك ça bug. Ça bug ما عرفتش من عند من ولا واش من عندي ولا من عندك حتى انا ديجا جو بونس لو سون كيتسمع معطل. دابا كتسمعونا دابا انا كنسمعك tu m'entends انا كنسمعك مي جو بونس الناس كيكتبوا ça bug. en fait معاك يوصلوا لي كومونتير شي واحد 10 سكوند 15 سكوند معطلين دونك بحال والو سيتي قبل. صافي دابا je pense c'est bon دابا c'est bon. Alors ce que je te disais c'est que دخلت ديك la personne en un quart d'heure j'ai changé صافي انا اللي بغيت ندير اركيتكتور وكنت كنقلب على اركيتكتور وداكشي كامل j'ai changé pour l'hôtellerie. J'ai changé pour l'hôtellerie premièrement parce que j'ai aimé. Deuxièmement parce que j'avais une passion qui a été créée. Tu as compris? ورانا جاي لك من بعد l'architecture. هادشي اوكي حيت جي une question بابا علي سي دابا في هاد لو مومون فاش كنتي كتفكر في لوتيلغي واش قلتي غنتلونسا في لوتيلغي ولا قلتي بلاتي لوتيلغي هي اللي غتحل لي لا بورت ليفينمونسيال؟ لا انا مني قريت l'hôtellerie مني quand j'ai décidé de faire l'hôtellerie c'était pour faire une carrière en hôtellerie. Dans l'hôtel, très bien. Dans le sens où Ranseli, par exemple, mon cursus, un hôtel, tu vois, je vais commencer à obtenir à Baïchel, ou une réceptionniste, on te l'a dit. Okay. Donc, elle a changé, tu vois, dès que le moment, elle a changé ma vie. Ça veut dire que moi, je voulais faire architecture, après, j'ai tout laissé tomber et je me suis dirigé vers l'école hôtellerie. Il y a eu des petites complications puisque le papa m'a branché le wall, tu vois, le walid m'a branché, ou tu vois, j'ai dû voir avec les oncles, donc, après, ça fait. Donc, j'ai décidé de faire l'école hôtelière. En janvier, pardon. حيت في l'école hôtelière vu que c'est des semestres c'est soit كتبدا في سميتو في janvier soit كتبدا في août. Il y a deux exactement. انا ملي جبت الباك ديالي وقعدت ديك المسائل وداكشي جي شوازي ديك لا سيكسيون ديال جانفي بقى عندي 6 mois خاويه اش غندير نجلس نبقى نتشمش جي بريفيري نقرا قبل ما نقرا. Tu vois, l'école hôtelière, pour les gens qui demandent, c'est une école hôtelière en Suisse. Ça s'appelle Glion et il est classé parmi les 3 meilleures écoles hôtelières au monde. Avec le HL et les Roches. Et bien sûr, il y a des écoles les États-Unis et tout. Et donc, ce que je peux vous dire, voilà, elle dit 6 mois devant. Faites les 6 mois, je dois faire un truc. Faites les 6 mois, alors, ملي دخلت قلبت في الكورسوس ديال Glion, عندي في الأول le français. ومن بعد غنكمل بالانجلي. Donc ce que je me suis dit شنو نقدر نتعلم ديك الساعه est-ce que je peux améliorer c'est mon anglais. Meilleure destination pour apprendre l'anglais. Donc voilà. Donc j'ai choisi l'Angleterre et je suis parti septembre. J'ai dit تعلمت حاجه انا كاع ما كنت حاب مشيتي للندن قبل ما تمشي لقليا. J'ai vécu 6 mois في لندن. كان عندي واحد البريتيش تما واحد لابارتمون نعاود لك على واحد لابارتمون كان فيه الا ما خفت نكتب ما فايتش 10 متر كاري. كانت عندي ناموسيه وتشوفوا مازال كاع عاقل عليها في سميتو في ساسكس جاردن. Alors, ملي مشيت لندن vu ديك l'expérience اللي كانت عندي avant بغيت نزيد عليها l'expérience اللي كانت عندي avant مع الخدمه مع لا فامي وداكشي je voulais travailler. Donc ce que j'ai fait كنت كنقرا في الصباح وكنخدم عاوتاني في العشيه. Ça veut dire que de 9h à midi كنت كنقرا et de 14h
À 20h, كنت كنخدم. Si tu connais Costa, تعرف Costa? Costa, c'est les concurrents ديال Starbucks. كافي ياك Exactement. Costa Café, c'est les concurrents ديال Starbucks. D'ailleurs, مازال عندي les photos. دابا نوريهم لك. Donc j'ai travaillé كنت في الصباح كنقرا في العشيه كنخدم. Chaque jour. Et c'est là j'étais serveur. كنتي كتدخل كتلقاني باريستا ولا كتلقاني كنقي الطوابل. Et خدمت comme ça pendant 6 mois. Et d'ailleurs, c'était l'une des plus belles expériences de ma vie. Parce que, premièrement, je suis parti pour apprendre l'anglais. Donc, j'ai pu pratiquer. وكان معايا واحد le mec من le collègue ديالي كان من مانشستر. دونك لاكسون ديالهم انا ديجا بديت باش نتعلم لونجلي. ديك الساعه راني قاري لونجلي ولكن باش تهضر لونجلي صعيب ديك الساعه. غنتلاقى مع واحد من مانشستر عرفتي واحد لاكسون كيدير كيقول لي وانا مرأنا ديك الساعه لونجلي مازال مدعدع. كان يو بليز ريبيت يو وانا مرأنا. خويا اكتب لي الله يحفظ الوالدين اكتب لي you want milk in it وانا مليانه بقوا هادي بقوا كان كيسطيني. عرفتي هادي وحق الله دابا كتدوي كنتفكر واحد لو تخيك. دابا انا فاش كنت في نيس كنت مشيت دوزت واحد لو تيست في لندن وانا ديك الساعات كنشوف لي فيلم اون انجلي كنفهم لونجلي زعما كانت عندي 21 ans جو بونس. عنده مع والديا كلشي زعما نمشي للندن هذا كيقول لي واش زعما لونجلي ما نخافوش عليك. كنقول لهم شوفوا انا سير لونجلي كنطير فيه. وصلت عالي والله ما كنتش كندوي لونجلي. كيقول شو هي سبيكينغ كيقول لي لا كتخرج من باب واسع ما كتفهم والو صاحبي والله. انت en plus je me demande في لو سيرفيس في لو سيرفيس تستي في الخدمه. مي شوف علي لو لايف غيتقطع دون 1 minute 50 حيت راك عارف. يلا باش تايم از اوت. لا كمل شويه زعما لا ماشي مشكل. قلت لك كنكمل لك القضيه ديال لندن. دونك كنت كنقرا في الصباح وكنخدم في العشيه. لا فيريتي شوف كنت كنتوشي شويه ديال الفلوس كنت كنجمع شويه ديال البوربوار كنت مدور شويه هكا فهمتي. الوالد ديك الساعه فهمتي كيقول لي دبر راسك دير اللي بغيتي هادي انت اللي بغيتي لندن انت اللي بغيتي دير. دونك كنت شويه مدور الحركه وداك الشيء. اي سو pendant 6 mois. Okay. Et c'était l'une des plus belles expériences de ma vie parce que je me retrouvais avec une personne que je ne connaissais pas. On parlait la même langue, mais on ne parlait pas, mais on n'avait pas le même accent. هو كيفهمني إلا هضرت أنا وأنا ما كنفهموش كاع. tu vois. علي اسمح لي نقطعك باقا 40 سكون. علي واش نسجلوا في لي جي تي في ولا نخلي الناس يصيفطوا لينا داكشي كامل؟ اللي بغيتي نديرو جي تي في si tu veux vas-y. نديرو جي تي في نخليو جو سي با واش يتسجل كامل. Vas-y les gens ils veulent le garder donc المهم شوف essaye غاردي والو الله يحفظك. نسجلوا لا دوزيام بارتي خليوكم معانا لا بيبليسيتي لا بوب دابا انا تن يلا نرجع خليوكم معانا اتوت جو خير والله الا عتي عالي مشيت معاك. جي بارطاجي في لو تروك ياك ولكن زعما جي مي بارطاجي بوبليي كتب لي زعما لا بارتي جي مي كلشي ياك. اي دابا جو سي واش بوستات ولا لا مي المهم جليمي ماشي مشكل. اللي تسجل من الخير اللي ما تسجلش من الخير. لا تسجل تخافش. وزيدوا سجلوا هاد لا بارتي هادي صيفطوها لينا وجيسبر كو عجبكم لو لايف. ان توكا انا سي ان بليزير فريمون تبارك الله. يا محسن هذيك الساعه صاحبي والله ما حسين. وانت بتخاف ما تحسش بهاد الساعه والساعه الاخرى وما تسحر ما والو. عرفتي واحد اش وقع عليه. جا في العشيه بغا يتكا ما فاقش. لا دا نعس 5 دقائق قبل من الفطور. عرفتي متى فاق 5 دقائق مورا الفجر. اش غيدير ديك الساعه؟ يعاود يصوم ياكل شنو يدير؟ مسكين دابا كي غيتحسب ليه
خصك مصيامو ما كانش خصو ينعس. عرفتي شحال خايبه. تخيل صاحبي يجيك نعس 5 دقائق قبل من الفطور، تفيق 5 دقائق مورا الفجر. هذه حتى في التعاويد ما يمشكلش، هو ما صعيبه جويه. ناس كتوقع الخايبه هذه كتوقع. دوكا بابا علاش كنا كنقولوا فين كنا واصلين؟ وصلنا لا بيريود. طفالي انا بيسي بلي كيسيون بداك الشيء. ديرو تشارجر ديال لندن. Exactement. Donc la période de Londres, je pense, Alina, alhamdoulilah, j'ai pratiqué l'anglais, j'ai appris l'anglais et j'ai pratiqué avec le collègue d'Yali de Manchester. Et pour les gens qui veulent savoir, j'ai travaillé Costa Coffee d'Yal Edgware Road. Edgware Road, c'est un شارع في لندن معروف بالعرب. ومن بعد خدمت في واحد اخر في سويس كوتج، خدمت فيهم بجوج. دونك دو كوستا، درت الاولاني في ايجوا رود والثاني في ساسكس جاردن. دابا لا ماشي ساسكس جاردن، سميتها سويس كوتج. دابا ما بقاتش واقيلا، كنت دزت من حدا هذيك النهار، مي جو بونس كو ما بقاتش كوستا. اي دونك فوالا اكسبيريونس ديال اكزاكتومون. دونك ساليت اون ديسمبر، وديك الساعه كان خصني نبدا ليكول اوتيليير. Direction la Suisse, un pays que j'ai adoré, un pays qui m'a changé, parce que تعلمت فيه بزاف د الحوايج. لا من انجليزي لا من ليكول. دوزتي 3 سنين؟ دوزت 3 سنين اكزاكتومون. نورمالمون لو كورسوس سي 7 سيمستر. اوكي انا جاي اكزاكتومون نقصت واحد لو سيمستر انا جايك. الوغ لا سويس قلت لك سي ان بيي اللي premièrement, il m'a marqué, il m'a changé, بدلني في ma façon de voir les choses, ma façon de me comporter, la façon de شحال من حاجة. C'est un pays où j'ai découvert des personnes اللي دابا مازال حد الآن كنموت عليهم وفهمتي مازال en contact avec eux chaque jour. Tu vois mes meilleurs amis ديال دابا درتهم en Suisse. Tu vois, Haïdi Yassine et les amis d'Yali Martin, et les autres meilleurs amis d'Yali, tu vois, en Suisse. وهما اللي عايش معاهم دابا، هما اللي كنهضر معاهم chaque jour. وهما tu vois, et c'est des gens اللي تلاقيت معاهم حتى هما كانوا سامبل بحالي، tu vois. زعما مالغري ليكول، مالغري كلشي، مالغري هادي، كنا باغيين غير tu vois، كنا باغيين نقراو وكنا باغيين tu vois نشطو، tu vois, on voulait profiter de la vie. Tu as compris? Donc, à l'étranger. J'ai une petite question, اسمح لي. Oui, حبيبي. فاش وصلتي c'est-à-dire كنت دابا قلتي لي لو ريف ديالك سيتي لاركيتكتور، جات هذيك السيده باش جو ريبرون ان تي بو الناس يعقلوا، جات هذيك السيده باش فسرات لكم على ليكول، تبدل لك الراي ديالك وقلتي بغيت ندير لوتيلري. اسمو عادي فاش مشيتي درتي لو ستاج ديالك في لندن وصلتي لكليون، فاش تبدل لك كلشي، اش كنتي كتقول؟ كنتي قلتي زعما جور mon rêve c'est d'ouvrir un hôtel, mon rêve c'est d'être le directeur du plus grand hôtel, ou le غير قلتي غادي ندير l'hôtellerie وصافي؟ لا انا في الاول j'ai choisi l'hôtellerie pour le cursus hôtelier, tu vois, et c'est normal ملي كتبدا في ان cursus ديال l'hôtellerie كتبدا ديما حتى هو بحال الخدمه ديالي دابا، كتبدا بايشال، كتبدا اون طونك ريسبسيونيست ولا كونسييرج، من بعد كتبقى غادي وانت طالع حتى كتولي ديريكتور جينيرال. ابري بيان سور كان عندك assez de moyens pour faire un hôtel, tu peux faire un hôtel. D'ailleurs c'est toujours l'un de mes rêves, c'est de faire un hôtel. Et ce que je voulais te dire, c'est que venir وصلت باش نقرا pour avoir mon diplôme, profiter وباش نتعلم، surtout باش نتعلم. Lyon, l'école en Suisse, c'est quoi? سي بحال خديتي العالم كامل وجمعتيه في قليل. On était 90 nationalités. Donc العالم كامل عندك تما. Et c'est من تما منين غتبدا لا باسيون ديال لو فواياج. ديك لا فري باسيون ديال لو فواياج غتبدا من تما. علاش؟ On était 90 nationalités. كنتي كتهبط في سميتو في سانسور، كتهبط بحال هكا تلاقى مع روس، طلع سعودي، تهبط مكسيكان، فهمتي؟ دونك يافي ديك سيتي ميلتين بوت، كان تشوف كان كلشي. اي سي دو لا فين بديت كنفهم بان العالم زوين، بان العالم فيه ما يدار،
بان العالم فيه ثقافات مختلفه، بان العالم تقدر تعلم فيه شحال من حاجه. كتجلس مع واحد كيعلمك حاجه، كتعلم مع شي واحد كيجلس معاك حاجه. تو سيتي اون شونس بور موا. تو واش كنقول لك كيف ما كنقول ديما، راه ما تمشي غير فين مشاك الله. شكون اللي قال انا كاع غندير ديك ليكول؟ وشكون اللي قال تو من بعد كاع الوالدين فا اكسبتي؟ وشكون اللي قال انا كاع غنطلق؟ انا تو كومبري ولا لا؟ دونك في الاول مشيت باش نمشي، ملي وصلت دخلت لواحد واحد العالم 90 ناسيوناليتي. تلاقيت مع دي ميغ زامي تما. قريت باسكو فريمون قريت ديال بصح. ضربت تماره باسكو في ليكولو تولير كضرب تماره. اللي يقول لك راه نمشي ليكولو تولير باش نتشمش، داكشي راه ما كاينش. Tu vois, c'était un cursus ديال 7 semestres. Le premier 4 ans, le deuxième c'est un stage. Le troisième 4 ans, plus ou moins. شويه بحال هكاك. دونك عندك قرايه وعندك ستاج. انا كان عندي Je pense qu'il y a un petit bug. Ouais, من عندي ولا من عند علي؟ واش عندي ولا عنده؟ غادي نتسناو لابيل دو علي. علي الا كنتي كتفرج خويا غابيل مو بلاتي نشوف لا دوموند. لا هو علي. كاين ان بوك ماعرفتش واش تقطع لي التليفون. جيسبر كو عجبكم هاد لو لايف باسكو فرانشمون ما حاسينش بالوقت. C'est plutôt cool d'avoir l'avis de quelqu'un اللي تبارك الله il a réussi dans la vie و كيعاود لكم شويه كيفاش. و je pense que c'est un concept assez sympathique parce que ça donne de la motivation للناس de prendre des gens comme ça في le live اللي عندهم des histoires de belles histoires à raconter avec de belles valeurs. Donc ان شاء الله ما تكونوا انتم تنتوما وتدوزوا وتعاودوا لصحابكم وتعاودوا للناس اللي كيعرفوكم. Et faut toujours croire en ses rêves, toujours. وتقاتلوا عليهم، تقاتلوا كيف ما بغات تكون الحياة خصكم تقاتلوا. دونك علي الباك عندي من عندي ولا من عندك؟ من عندك جو بونس، حيت انا بقيت كنشوف راسي وانت تبلوكيتي ليا. قلت انا لا ميم شوز. سي بيزار. فوالا فاصون حيت الويفي جو مسي مي ان 4 جي وكاو يكون مشكل من عندي. احسن سي ميو. اوكي خويا اسمح لي فين كنا وصلنا؟ ليكول تولير. قلت لك جي en général قلت لك un semestre théorie et un semestre pratique. Tu vois, donc un semestre théorie et un semestre pratique. Alors le stage d'IALI, c'était un stage de 6 mois. Et là j'ai eu la troisième expérience اللي غنخدم فيها prendre فيها تماره ديال بصح. Et j'ai choisi de le faire تما في Montreux, في la même ville. Ok. كان ان اوتيل 4 ايطوال. حطيت عندهم لو دوسي ديالي، مشيت عندهم ايتو، هضرت معاهم المسائل مو اكسبتي. دونك درت معاهم 6 موا اللي تعلمت فيها لا ريستوراسيون. كان عندنا ان ديريكتور جينيرال مسيو اوبنهايم، كان فريمون كومون دي بالعربيه خاطر. L'expérience عنده tu vois c'était magnifique. C'était en été. Le Montreux Jazz. Le Montreux Jazz, c'est un événement qui est hyper connu dans la Suisse ou qui est Montreux, la ville fait les comédiens, non? Qui est le truc dit les comédiens, qui est le Montreux. Ok. Et donc pendant 6 mois. Je نقول لك واحد l'expérience طيبت فيها تماره وتعلمت فيها مزيان ودازت عليا في رمضان باسكو كان عندي en fait كنت كنخدم في الفطور وكنخدم في الغداء وكنخدم في العشاء. دونك كنفيق الصباح
كنضرب لو سميتو كنضرب سميتو اش كيسمى لو شيفت، كنضرب لو شيفت ديالي ديال الفطور، كنمشي نرتاح، كنعاود نضرب لو شيفت ديالي ديال الغدا، وكنمشي نرتاح وكنعاود نرجع لو شيفت ديال العشاء. سكي سي باسي سي كو ديك الوقيته جاتني مع رمضان، اي دونك كتفيق في الصباح صايم، كدوز لو سيرفيس ديال الغدا صايم، وكتبدا لو سيرفيس ديال السبعه ملي كيودن مع السبعه ولا الثمانيه، انت خدام العشاء. اش كنت كندير؟ كنوجد كاس ديال الحليب ديالي وثلاثه التمرات، انا خدام كنسربي الناس وداكشي كنقول داكشي، كنرجع كنشرب الحليب ديالي ثلاثه التمرات وكنرجع للخدمه. ما نقدرش نوقف ديك الساعه، كانوا معولين عليا تو، ما نقدرش نقول لهم هادي، هما يكومبروني، كانوا كيفهموا رمضان وداكشي، ولكن انا ما نقدرش نوقف. اش كان كيوقع؟ سي كو انا كنسالي لو سيرفيس ديالي مع 11 ونص 12، ما بقاش فيا الجوع، تيلمون الخدمه وتيلمون هادي والماكله قدامك والماكله موراك وهادشي، ملي كتسالي ما كيبقاش فيك الجوع. اش كندير؟ كنضرب واحد جوج تفاحات ولا ثلاثه تفاحات وكنعاود نمشي للناس، خصني نعاود نفيق الغد ديالي. ديك الساعه والفطور عندي مع 6 الصباح. دونك كنضرب الفطور عاوتاني، نمشي نرتاح، نضرب الغداء عاوتاني، نمشي نرتاح، وهادشي ايماجين بوندون لو موا ديال رمضان كامل. Mais je suis fier de ce que j'ai fait. علاش؟ باسكو ديجا l'expérience اللي تعلمت ما عندها ثمن. Tu vois. Deuxièmement, خصني الا لقيت واحد لا فوتو غنصيفطها لك، خصني نوريك فين كنت ساكن. عطاوني واحد 4 بيت، غنسميها 4 بيت، وكان السقف ديالو داير بحال هكا. كتعرف دوك السقوف اللي يكونوا حاطين بحال هكا؟ الو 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 اسمح لي، الو كتسمعني؟ كتسمعني؟ جاك شي ابل ولا شي حاجه؟ لا با دو تو، تبلوكاج. بغيت عاود رجعت انترنيت 4 جي اللي بغات تخدم تخدم. قلت لك كانوا عاطيني كانوا عاطيني واحد 4 بيت، ومني كتدخل على لابارتي اللي فيها السقف عالي والسقف غادي وكيهبط، اي لو لي كان عندي تو فوا داخل. مي كنقول لك 4 بيت غيكون فيه واحد 2 متر ادمي على 3 متر، فهمتي؟ فهمتي بور نو با، فهمتي؟ غيكون بحال هكا واحد 2 متر ونص على 3 متر. ولو لي ديالي كان اوفو، ما كانوش يقدروا يديروا على اليمين، ما كانوش يقدروا. دونك انت ناعس والسقف فوق منك. بحال ماشي حلمه في المينوت وغير تنوض باق. مي لا فيريتي تما تلاقيت مع واحد الناس واعرين اللي علموني حتى هما الخدمه، علموني لو سيرفيس، علموني كيفاش خصك تسيرفي. ولو سيرفيس كتعرف لو سيرفيس اون سويس ماشي هو لو سيرفيس في لي زوطر بيي. Ils sont très pointilleux, tu vois. من تما بدا لو سونس ديال لو ديتاي، كيفاش هادي، كيفاش خصك تحط هادي، كيفاش خصك دير هادي، كيفاش خصك دير هادي. دونك الحمد لله جي باسي اون اكسبيريونس انكرويابل في لو ستاج ديالي اللي ما كندمش عليها حتى هي. تعلمت بزاف ديال الحوايج، اي باغ لا سويت كملت القرايه ديالي. Et comme je t'ai dit tout à l'heure, Glion, c'est un monde, c'est le monde. شديتيه وجمعتيه، فهمتي؟ سي كيف ما كيقولوا قريه صغيره، tu vois. زعما يافي tout le monde là-bas. L'école organisée باش نعاود لك على لا باسيون ديال لو فواياج كيفاش فريمون بدات. ليكول ملي كتبدا بواحد بحال دابا انا بديت في جانفي، واحد مي فيفري ولا مارس، هما ils organisent ce qu'on appelle cultural day. C'est un jour où chaque communauté ou chaque pays organise داكشي ديال ما كانش نوريك التصاور ولكن ما وجدتهمش، tu vois. دوماج والله الا صوريتي انكرويابل. دونك شاك بيي عندي غير ما وريتهمش، ما وجدتهمش وصافي. دونك شاك بيي كيوجد لا كولتور ديالو وكيوجد الثقافه ديالو اون جينيرال باش كيوريها الناس الاخرين. انت كتهبط وكتبدا تشوف. الوغ عادي دونك بحال كتمشي من بلاد لبلاد. سي لا où tu as voulu voyager. عادي شنو هي لا كولتور اللي شوكاتك فاش شفتي هادشي؟
شوكاتني دون كيل سونس؟ ديجا دون البون سونس، تاجر قلتي واه هاد البلاد فريمون بغيت نمشي لها. لاند واخا ما عمرني لا مازال ما درتهاش. عرفتي علاش؟ tu sais pourquoi parce que خصها الوقت. لاند سي ان بيي كو جو فير انايا بغيت نديرو في واحد ان موا tu vois مينيموم الا بغيتي تمشي للهند خصك واحد ان موا. على انا مزيانه ليا حتى الخدمه ديالي غنمشي للهند هذاكشي اللي غنجيب معايا من الهند ما غنجيبوش نمشي لبلاد وحده. فهمتيني ولا لا؟ لي مارياج انديان معروفين اون بليس. بيان سور سي بارمي دي ميور ولكن واعرين كيبقاو ديال المغرب. ياك انا جايك اليوم، انا كنتسنى غير هاد اليوم، راه بزاف كلشي كيتفرج، كلشي كيتسنى العراس. الوغ شنو قلت لك؟ كولتور انا لا باسيون دو فواياج كالتشر داي. دونك ايماجين دابا انت غتهبط وغدوز على بون فا با دير واحد 4 ماشي كلشي كان كيديرها ولكن غدوز على واحد 50 ولا 60 بلاد. دونك كتدخل كيبان لك باغ اكزومبل لي زيتازوني ولي زيتيديون ديال لي يو اس اي وكل واحد جاب شي لعيبه وكيبداو يفسروا لك. باغ اكزومبل كيبدا يقول لك حنا في الستيتس هادي كدوز لاند كيقول لك حنا هادي لي كولور، حنا هادي الماكله، حنا هادي كوري، حنا هادي فهمتي كيبداو كتعاود دوز تونس حنا عندنا الفريسه، حنا هادي ايماجين كضرب واحد 50 بلاد في نهار واحد. دونك من شنو ضحك ولا تسمح لي سا كوبي. قلتي ما سمعتكش سا كوبي. دونك كضرب واحد 50 بلاد في نهار واحد. شوفوا دونك كتهبط كتشوف هذه اي بيان سور انا تهضرت فيهم. بريزونتيتي المغرب انت تماك. تهضرينا فيهم كانوا معنا تبارك الله المغاربه مهورين. اي لافونتاج شنو لافونتاج؟ هي كيعطيوك هاد الكالتور داي قبل من دوك لي فاكونس من بعد لي فاكونس. دونك قبل كتدخل لا تقديش مزيان. دابا عادي كاين واحد لو لايف بلاند ولا خاص تقول لي داك كالتشرال ديج اين بلاد كيقول لي المغرب. لا لا فيريتي اون لي زافي ماركي حنا المغاربه. علاش؟ حيت اون افي كري اون هيستوار المغرب وكيفاش داير وكيفاش بدا وكيفاش هادي. وهاد القضيه اللي درت انايا في اليوم مازال كندير واحد الان في بلاد في اي بلاد مشيت ليه. انا هاد القضيه فيا ويقولها لك اي واحد سافر معايا اي بلاد مشيت ليه اي مول طاكسي جلست معاه اي واحد عرفته خصني نجيبو للمغرب مانيشك باش ما كان غنبيع عليه الحلم. وهاد القضيه كنتمنى المغاربه كاملين يديروها. شتي غير كنجلس شي مول طاكسي كنطلع معاه كيف ما بغى يكون في اي بلاد بغى يكون باي لغه كيهضر غنهضر معاه غندخلو بشويه you know Morocco you don't know Morocco oh you don't know Morocco the most beautiful country in the world oh you know what we have كتبدا طام يا ما سور كي يكري اوبر باسكو ميم في لندن لا ميم شوز. شتي في لندن كنطلعوا مع اوبر وهي كتكون معايا اولا فروم باكستان باكستان انا كنبدا نهضر معاها لا موروكو يا موروكو لا اي دون نو يو شود كم نيكست فاكيشن موروكو. علاش انا كنولي ان امباسادور ديال المغرب وكل اي واحد مشى على ليترونجي يقدر يكون امباسادور ديال المغرب. وإلا انا درتها وانت درتيها ولا خويا دارها وهذا دارها غنجيبوا العالم كامل غندخلوا عندنا بوالو. فهمتي بلا ماركتينغ. حنا هما الماركتينغ ديال البلاد ديالنا حنا هما لا كومونيكاسيون ديال البلاد ديالنا كومبليتوم. فهمتي. دونك اي واحد كنطلع معاه كنسولو يو نو موروكو يو دون نو موروكو. كيعرف موروكو كندخلو قال ما كيعرفش موروكو كنفسر ليه ها موروكو كيدير هادي كيدير طام وشحال من واحد جبتوها من بعد كيعيط لك في التليفون هادي كنشوفو ولا كنتلاقى معاه ولا كنشرب معاه قهوه ولا كنعرض عليه ولا فهمتي كندير فاش كيسولوك كاينه مدينه خصهم يجيو يشوفوك تو ريبون كوا عالي سا ديبون. شوف انا المغرب عزيز عليا من الفوق ديالو حتى لتحت ديالو. جي في واحد ما جو با دير واحد شي واحد 70% في المغرب ما كانش يكون عندي الوقت باش نشوف دوك المناطق اللي غابره. مي لو ماروك لافونتاج ديالنا حنايا سيكو عندنا كلشي. شتي في المغرب كاين داكشي اللي ما كاينش في العالم. المغرب ملي كتجي تشوفو من الفوق حتى لتحت راه في المغرب كتلقى العالم. راه تقدر في نهار واحد تلقى الشتاء وتلقى سميتو الشمس وتلقى سميتو الثلج في نهار واحد. غتمشي لإفرام تلقى الثلج تهبط للداخل تلقى تو سا سي تروك اللي دوك انا اي واحد شي غير ملي كيسولني شي واحد كيقول لي المغرب شنو
ماشي غير كنجي وكنقول ليه سير مراكش، يقدر يكون هو الاستيل ديالو ماشي ديال مراكش. فهمتي ولا لا؟ دونك اول حاجه كنفهمو هو شنو كيعجبو، شنو كيبغي، وديك الساعه كتقول ليه. غتمشي تشوف لي بلاص ديال الشمال، تهبط المرزوقه، تمشي للداخله، تهبط الوزازات، محامد الغزلان. محمد الغزلان سي واحد لابارتي في المغرب اللي مشيت لها انايا، سي لو بلو بو ديزير ديال المغرب، تو سي مانيفيك، سي انكرويابل. غير فاش سافرت معاك، فاش كنا مشينا للمرزوقه والورزازات، حنا كنا تما وانت كنتي مازال باغي تزيد تلقى دي دوطخ فيديو. اكزاكتومون تما فين مشيت لمحمد الغزلان. حد ما ديزي سامدي كيك شوز. اكزاكتومون من تما من المرزوقه مشيت لحميد الغزلان بور فيزيتي. وإلا انت ما كنتيش عارف ما غتقبلش تبيع الاخر. المغرب كامل شوف المغرب كامل زوين، والثقافه ديالنا ثقافه واعره. شي اي واحد جلستي معاه من الفوق ديال المغرب حتى لتحت وحاولتي تفهم الثقافه ديال البلاد وفهمتي الثقافه ديالهم وفهمتي داكشي ديالهم، فهمتي تو غيتخ ايميرفي. شحال من حاجه ما كنعرفوها. اي اوسي حاجه مهمه علي، سي كو جوستومون نتايا كدير هاد لي فواياج، خص الناس يعرفوا بان انا جو لو دي تا بلاص، حيت هو ما كيبغيش يدوي بزاف على راسو. علي عزيز عليه يدير هاد لي فواياج. علاش؟ باسكو علي فو با اوبلي كيل اورغانيز دي مارياج دو توت لي ريجون في المغرب. دونك خص ديما يكون عارف لي سبيسيفيتي ويعرف الماكله اللي عزيزه عليهم واللبسه ديالهم باش كيجي شي واحد من هاد المدينه. سا سي اكزاكتومون سو سوا صوت لا نوريتور. انا عارف. تعقل هذاك الفواياج اللي كنا درنا مانيفيك والله الا رشيديه، مرزوقه، ريساني، عاد واش زاكورا وتانا محمد الغزلان وغزازات. لا فيغيتي سيتي فريمون مانيفيك. ان شاء الله مرحبا. دونك ملي درنا هاد كالتشرال داي حنا كنا يلاه دخلنا من المغرب. دونك ديت معايا كلشي، فهمتي، ديت معايا لي غوسيت، ديت معايا الجلال، ديت معايا لي ديكو ديال المغرب، ديت معايا ديك الساعه لي مارياج. كنتعلم من بعد بدا هو كيعطيني لي ريسبونسابيلتي. كنتعلم معاه كيعطيني ريسبونسابيلتي صغيره، من بعد كيكبر ليا لا ريسبونسابيلتي، من بعد كيزيد يكبر ليا لا ريسبونسابيلتي، وانا غادي وكتغرافي لي زيشون. اكزاكتومون. واحد الوقت اش دار ليا ضحك جوستومون مانيفيك هاد اللعيبه اللي قلتي، باسكو لا كيسيون اللي الناس اللي كيتفرجوا سولوك علي قالوا لك كيل ايتي زعما طون بروميي مارياج وكيفاش حسيتي نهار عطاوك لي كلي ديال العرس. قالوا لك علي رحال السلامي هو الويدينغ بلانر ديال هاد العرس هذا. C'était difficile. Il y avait énormément de stress. عرفتي في الاول ملي كتبدا 22 ans. جمعنا لو مارياج دو لوكس، جمعنا في ان كونسيبت باكيج. Ça veut dire que انت ملي كتبغي تتزوج في بلاصه ما تمشي عند النقافه وتمشي عند تريتور وتمشي عند الجوق وتمشي عند عساوه وتمشي عند لو ديكوراتور وتمشي حنا جمعنا كلشي ان باكيج اللي درناه في لو بافيون اوتالي et qui nous a aidé énormément parce que بدينا مع l'ouverture ديال البافيون اوتالي، ça grâce à Heidi que je remercie bien sûr. et من تما بدات l'histoire ديال توبروز. donc l'histoire ديال توبروز c'était une interface فهمتي اللي درنا بها الويدين بلانينغ. on a démocratisé les mariages de luxe. on a eu beaucoup de demandes في الاول énormément parce que الناس كيف ما كيقول لك العرس المغربي كيقول لك العرس تدبيو العرس en général فهمتي. العرس الليله تدبيو عام. Ça veut dire que tu as كديرو في ليله واحده ولكن باش تخدم عليها c'est pas facile. Ça demande énormément ديال les efforts. Ouais, bah tu m'étonnes. فهمتي دونك حنا on a créé هادي ça énormément ديال on a énormément de succès في الاول ايتو والناس بداو فهمتي بداو الناس عجباتهم القضيه ايتو. on a commencé à travailler et à un moment donné j'ai un challenge qui est encore plus grand que alors je voulais me confirmer, je me suis confirmé à l'extérieur tout en restant à l'intérieur. Je n'ai jamais quitté la famille. J'ai toujours travaillé avec la famille, mais je voulais me confirmer à l'extérieur. Donc, درت شركة، خدمت الخارج، نجحت الحمد لله، كلشي مزيان. من بعد جا un challenge plus grand, un challenge مع la famille. جات la COP 22 qui est un monument, qui est un événement international. فهمتي un événement. كانت كتبان لي في لي كومونتير جبتيها لاصقه.
même pas ما قريتهاش. بصي Voilà, j'ai un événement, j'ai l'événement de la COP 22 à Marrakech qui était énorme. نسلم رابيدمون شنو هي لا كوب 22 للناس اللي كيشوفوا الا ما كانوش عارفين. Alors, la COP 22, c'est un événement international qui s'est fait sur Marrakech de l'UNICEF. Et la demande de l'ICANTED, c'était de nourrir plus de 20 000 personnes par jour. تبارك. Et c'était une chose, de l'autre côté, tu vois, qui a demandé énormément d'efforts, énormément d'aide. Tu vois, donc, la famille, l'événement, la famille qui a... Ah, bien sûr, les cousins, tu vois, D'ailleurs, c'est mon grand cousin qui chapeautait l'événement et tout. Et alhamdoulilah, tu vois, ça s'est très bien passé, c'était une réussite. L'image de l'événement, tu vois, c'était incroyable. Tu vois, le mec qui a dit le Maghreb, l'hospitalité du Maghreb, tu vois, c'était quelque chose de wow. Et c'était une fierté. C'était une fierté pour le groupe, une fierté pour moi d'avoir représenté le Maroc à un événement بحال هكا في مراكش. كان le monde entier عاوتاني حنا كنهضروا كان le monde entier عاوتاني جاي tu vois كلشي جا كلشي كلا كلشي tu vois les gens ils ont bien profité et tout et c'était une satisfaction personnelle. Tu m'étonnes. Et donc Toubrouz est resté en stand-by. J'ai l'événement de la COP22. Après, j'ai eu de grands challenges, de grands projets par la suite avec la famille. Donc, on a laissé Toubrouz stand-by, même si elle existe toujours officieusement, puisque les personnes qui ont fait Toubrouz, ils sont toujours là. Le maître traiteur est toujours là. Tu vois, donc officieusement, le conseil. Tu vois, le conseil, l'avantage de Toubrouz, c'était plutôt le conseil. كنا دي فوا ما كنخدموش مع الناس ولكن كيجي كتعطي ان كونساي في المارياج كيفاش دير كيفاش هادي اي tu vois donc هادوك لي بيرسون مازال هنا دونك اوفيسيزمون راه مازال باقا. Mais après j'ai un autre challenge, c'était Rabat. De nouveaux projets à Rabat, le déménagement à Rabat. D'ailleurs j'habite à Rabat, même si je ne l'ai jamais publié ou je ne l'ai jamais dit. J'habite Rabat depuis 2 ans d'abord. C'est une ville que j'adore. C'est une ville qui عجبتني. Tu vois, malgré... Hein? 2 ans, octobre 2018. عرفتي تسولني دابا نقول لك العام اللي فات كنتو كتقولوا لي غتمشيو. Exactement. Donc, un nouveau challenge. Et c'est un challenge qui est assez grand, mais qu'on a déjà commencé. وبديتو العام اللي فات. D'ailleurs, العام اللي فات كنت جالس في واحد لو مارياج 10 جور قبل من رمضان وطاحت عليا واحد ليدي. pourquoi ne pas faire un فطور في رباط. كنت غير جالس الفكره طاحت. دونك ملي طاحت عجبتني الفكره مع راسي. دونك جو مي سوي دير خصني ندير شي حاجه 10 jours avant. Ça veut dire qu'il y avait un problème ديال le temps, ما عندكش الوقت. Comment tu vas faire? واحد الويكاند جالس انا وياسين وباش تعرف انا كنامن بغداد الوالدين بزاف والواحد اللي كيكون مريض ديما كيسهل عليه الله. جالس انا وياسين قلنا غادي نمشيو نتغداو نشوفوا ان بو في لا مارينا ديال الصالي نشوفوا شنو كاين نشوفوا واش كاين شي محل شي حاجه بحال هكا. مشينا تغدينا ايماجينا با عمر ما كنتمشى انايا في لالي واحد السيد غيدوز من حدايا. انا مشيت فهمتي غير باش نشوف، ما كان عندي لا فكره لا والو، فهمتي غير كنشوف سكي سباس وداك الشيء. جو طات لو تيران داك السيد غير جا يسلم عليا عادي صافا لاباس بخير انا انستغرام جو تفولو سو انستغرام هادي وهادي اوكي ميرسي صافي بليزير وداك الشيء. قال لي انا خدام هنا الا خصك شي حاجه ولا هادي مرحبا. جاب الله. شوف حطوا لي الله في واحد البلاصه في واحد المومون في واحد الوقيته اللي واخا تبقى تبلاني فيها ما عمرها ما طيح لي. واسمع الفيلم كي داير مني قال لي هو بحال هكا انا قلت له لا غير كندور غير كنشوف. قال لي انا خدام هنا ولكن ما عرفتش فين هنا. قال لي دونك قلت له انا غير كندور. هو يقول لي انا خدام عندي ايغل هيلز هما اللي بناو لا مارينا ديال سالي، هما اللي عندهم تما لي ريستورون عندهم لي بيرو ديالهم عندهم كلشي. ملي قال لي ديك ايغل هيلز ايماجين ضربت لي واحد الفكره في راسي. قلت غنلوحها
صدقات هي هذه ما صدقاتش هي هذه عرفتي وليت نقولوا بحال هكا وياسين كان حدايا قلت لهم ما يكونش عندكم شي سطاح ولا شي غوفطوب هنايا شي حاجه عرفتي شنو حنا غير نتكلم قلت ما يكونش عندكم شي سطاح ولا شي غوفطوب هنايا ولا شي حاجه بحال هكا هو يقول لي كاين هو عرفتي بحال هكا زيد عيني بحال هكا قلت ليه بغيت نشوفو هو يقول لي دابا ناخذ لك رونديفو مع الديريكتور كوميرسيال مشيت غديت انا وياسين خدا لي رونديفو مع الديريكتور كوميرسيال مشيت عنده عجبني ما دخلتش tu as vu le truc عجبني ديك الساعه عرفتي فوق الناس اللي ما شافوش هاد الفطور اللي كان دار عالي فريمون قلتو شي حاجه دونك اي بورتو بحال هكا قلتها لي قلت ليه سطح ولا غوفطوب بحال هكا علاش حيت ملي هزيت راسي باني واحد السطح وانا سطح نقدر ندير فيه اللي بغيت فهمتي انا جو بو فهمتي جو بو كري كوم جو الاركيتكتور اكزاكتومون دونك قلت ليه فوالا نشوفوه شفناه عجبنا خدينا فيه ايوا لونسي لو بروجي لي جون اللي حضروا ليه c'était vraiment alhamdoulilah c'était vraiment une réussite à Rabat donc c'était le premier challenge et malheureusement هاد العام تنسولك ما كناش كنتسناوها كان عندي un projet encore plus challengeant que celui ديال العام اللي فات le projet عندي محطوط le business plan ديالو بلا بارتي اوبيراسيونيل ديالو كلشي ولكن ما كتبش اي دايوغ غاداوه لي زوروبيان